انا زاد فخري اني مسيحي بسببك والله يا استاذ. لو انت مش مهزوز من جواك ما كنتش هتقول البق ده. انتوا بتقولوا البق ده عشان تداروا العوار اللي جواكوا، عشان بتحاولوا تعوضوا النقص اللي بقيتوا حاسين بيه. لو انت ما عندكش نقص ما كنتش هتقول البق ده. انت عشان انت حاسس بعوار جواك، انت حاسس ان انت عريان قدامنا. احنا بقينا كاشفينك، بقينا فاهمين ايمانك اكتر ما انت فاهمه، وبنشرحه وبنوضحه. انا متاكد ان انتوا كمسيحيين بقيتوا ماشيين في الشارع كده حاسين ايه اللي هو احنا بقينا مكشوفين قوي، شكلنا ما بقاش حلو، عشان كده بتقعد تقول ايه احنا ايماننا ثابت. وانت من جواك عارف ان هو مش ثابت، ده ايمان متغير اصلا. انت ثبتت ايماني بالمسيح وانت من جواك في كهرباء جواك، قلبك بيرتعش من الخوف، وانت عارف ومتاكد ان في حاجه غلط. وانت نفسك بغض النظر عن الامثله اللي انتوا بتقعدوا تقولوها دي، انت نفسك عارف ان انت من جواك مش مظبوط. ولو انت قعدت مع نفسك هتبقى عارف كده برضه. يعني انت لما بتقعد مع نفسك بتقعد تتكلم مع نفسك وتقول الكلام ده، بتحاول تمرهم نفسك بالكلام ده عشان بس تثبت نفسك على الايمان اللي انت مؤمن بيه. الكلمتين دول كلمتين انتوا حافظينهم.